أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة العصر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. ولام زبر والعين صاد زبر عصر والعصر را زر والعصر آگے وقف والعصر حمزہ نون زیر ان نون لام زبنل انل حمزہ نون زیر ان سین الف زبر سا انسا نون زبنا إنسان إن الإنسان لام زبل فا يا زير في لفي خا سين پیش خس را دو زر خسر آگے وقف إن الإنسان لفي خسر همزة لام زير ال لام لام زبر لل إلا لام زبر لا إلا لا ذال يا زير ذي إلا الذي نون زبرنا إلا الذين همزة کڑی زبر آ میم زبر ما آما نون و پیش نو آمنو و زبر و عین زبر ع و میم زیر می وعمی لام صاد پیش لس وعملس صاد کھڑا زبر صا لام زیر لی صالی حا کھڑا زبر حا تا زیرتی صالحاتی و زبر و تا زبرتا وتا و الف زبر و تا و صاد و زبر صو وتواصوا با لام زير بال وتواصوا بالحاء قاف زبر حق قاف زرقي وتواصوا بالحق وزبر تا زبرتا وتا و الف زبر وتوا صاد و الف زبر صو وتواصوا با صاد زير بص صاد با زبر صب بالصب را زير بالصبر آگے وقف إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم.